صباح الخير. ثاني يوم واخر يوم في هنغاريا بهاي السفرة. 3 اشياء اساسية اليوم. راح نزور المعمل مال مرسيدس. ثاني شغلة راح نراويكم بودابست. ثالث شغلة نرجع دبي. هذا الفلوج راح يبلش هسه. احنا توزيع مفاتيح السيارات المرسيدس. مورنينج. شعوري اليوم انه يوم جميل ويوم سريع همين، لان محمد ويانا، ومحمد ما يسوق على كيفه، لازم سريع. صح ولا لا؟ صح. Soon giving in is time, 'cause we're falling apart. Love didn't find your heart. وصلنا للمصنع. طبعا ممنوع منعا باتا اي واحد يدخل كاميرا ايباد لابتوب بالمصنع، فاللي راح نسوي انه هم راح يعطوني فيديو وانا راح احط لكم صوتي الحلو عليه. جاهزين؟ 3 2 1 هسه. فكرة هاي الزيارة هو انه انا اقتنعت بالسيارة، بس اريد اشوف شلون سووها حتى اقتنع بالزايد. بس ما احكي لكم، انا راح ادخل المصنع والصوت راح يتغير. اتمنى انه الصوت راح يكون واضح بالنسبة لكم. اكثر شيء تفاجأت به من دخلت هذا المعمل هو الضخامة مالته والحداثة. هذا المعمل انفتح بالسنة 2012. المشروع هذا كلف أكثر من 800 مليون يورو، ومصمم بس لصناعة السيارات الكومباكت اللي هن السيارات الصغار مال مرسيدس. من فتح هذا المعمل لليوم صنعوا 600 ألف سيارة. طبعا هم بانين تقريبا مدينة كاملة داير ما دور هذا المصنع. عمود الموظفين اللي عايشين بها يقدرون يسجلون أطفالهم بالمدارس، يقدرون يتسوقون، يقدرون يعيشون بهاي المنطقة بدون ما يطلعون منها. راح ندخل بالاسمبلي اللي هي تركيب السيارة، وهذا أكبر مكان بالمصنع، مساحته 96 ألف قدم مربع. أول خطوة هي وصول البودي مفتوح بهاي الماكينة الكبيرة. الحلو بهذا المصنع طبعا إنه ماكو ريحة مال أكل، فواحد فعلا يركز على الصناعة. بتباعون يمنى ويسرى تحسون إنه هي رقصة منظمة، ماكو حركة ما موقتة بالمليم مساحة ووقتا مقارنة بالقبلها والوراها. يا أخي معمل ألماني شاي قوة داير ما دور السكة. أكو اللي يسمونه ورك شوب، وأكو 250 ورك شوب، كل واحد مختص بشغلة معينة. العمال يشتغلون ب3 شفتات، كل شفت 8 ساعات. والله يراد لي بعد كم شفت على اليوتيوب مالتي مدى لحق. طبعا يشتري مرسيدس ممكن يحس انه سعرها غالي، بس لازم يحط بباله انه هو مشتري سياره من اقدم السيارات بالعالم. تاريخ السياره هي مو بالسمعه، تاريخ السياره هي تصحيح اخطاء صارت بالتاريخ، تعمق بالتقنيه والامان والراحه، لان بالنهايه مرسيدس من السيارات اللكشريوس اللي واحد من يسوقها يحس انه حاكيني غير مرسيدس. يعني مشغليكم واحد بس يسد بالبيبان. يعني انا باب شقتي ما مشيكها قبل ما اجرها. طبعا هواي من عندكم راح يفكروا انه هذا اعلان مرسيدس، بس حبيت اوضح لكم انه حماسي ما له علاقه بالموضوع. انا ما مدفوع لي اي شيء على مود احكي هذا الحكي، لا بس اللي يريد يدفع يعني هلا بي، غير عندنا ايجارات ومصاريف. وهنا تنتهي جولتنا اليوم في مصنع مرسيدس. نتمنى ان زدنا معلوماتكم العامه، دخلناكم على عالم جديد، دغدغنا ذاناتكم ببعض المزح الظريف، ونواصل بالفلوج. هسه وصلنا للمطار، راجعين دبي. يوم كان يوم كلش قصير، يعني بعدنا هسه الظهر وراح ناخذ الطيارة. 6 ساعات طيران. هم زين وصلنا 4 ساعات قبل الطيارة. لزموني 1.5 ساعة سكيورتي على مود الدرون. أول شيء تعال اشرح لهم شنو هو الدرون وليش اكو أحد بالعالم دا يستعمل درون. ثاني شيء قالوا لي ما تقدر تاخذه بيدك، فرجعوا الجنطة مالتي اللي أنا كنت بسوي لها تشيك ان وقعدت انتظرها على مود احط درون بيها واجي. بس ولا يهمكم ما اخلي ولا واحد ياخذ كاميرا من كاميراتي، شغلت اصور لكم. خلاص مستغربين. كنت اتمنى انه ابقى ببودابست اكثر، لان زرنا شوارع منها خلتني اقتنع انه هي من اجمل المدن باوروبا.
باي ذا واي انا متصور يعني انه بودابست مو جدا راقيه، بس طلعت جدا جدا راقيه، ويعني من امشي بشوارعها ماكو فرق بينها وبين جنيفا، يعني فشي واو لازم واحد يروح لها. اذا تردون نروح كلنا سوا. اول ناس ركب طياره. لا بس هاي السفره يعني غير، لان انا واخيرا تدري انا من اكبر معجبينك. انا فكرت 24 ساعه اقول له اعترف له، لو لا راح اعترف لك، انا من اكبر متابعينك. نتشرف فيك حبيبي شكرا. اوكي شرح سريع على الحاله. انا تدري انه اليوم ما عندي وقت انه اصور كل شيء، بما انه ما قدرت ادخل هاي الكاميرا بالمصنع، وعندي 6 ساعات طيران، فيومي كله راح ما راح اقدر اصور. بس لو ما يعوفكم بوحدكم، لان ادري فيكم انه انتم ماخذين شوي من وقتكم عم تتفرجون على هذا الفيديو، فانا ماخذ هواي من وقتي عم تدخلون على الفيديو تلقون شيء مفيد، صح لو لا؟ فبارحه صورت فلوجين، مو فلوجين يعني، صورت زياده على مود اليوم احط لكم مقطع من مقاطع بودابست، واليوم راح تسمعون صوتي من جديد بدون ما تشوفون وجهي. ففلوج باكر على مود نوازن راح اطلع لكم بس وجهي بدون ما احكي هيك يعني. بودابست عاصمة هنغاريا، من أكبر المدن بالاتحاد الأوروبي، 525 كيلومتر مربع، يحوط 1,800,000 نسمة ساكنين في بودابست. اللي خلى هاي المدينة تنافس أكبر مدن العالم هي قوتها بالفن، التجارة، الديزاين، التعليم، الطب والإعلام والخدمات. كنت ماخذ نظرة انه هاي المدينة راح تكون قديمة او منسية، بس تفاجأت بفخامتها، بكبر شوارعها، باجواءها الحلوة. بودابست مقسومة نصين، النص الاول بودا والنص الثاني بست، وبيناتهن النهر الجميل الرومانسي المبدع نهر الدانوب. بودابست عندها ثالث اكبر برلمان بالعالم، اقدم قطار على قارة اوروبا. يقال انه عندهم اكبر حديقة حيوانات بالعالم، ومن شفت نفسي بالمراية صدقت. بودابست ما كانت من البداية عاصمة هنغاريا، لحد القرن 13 استرغوم كانت هي عاصمة هنغاريا. هذا البلد الموجود بنص خارطة اوروبا، هو محاوط من النمسا، كرواتيا، رومانيا، صربيا، سلوفاكيا، سلوفانيا واوكرانيا. نرجع للتاريخ، هنغاريا من أقدم البلدان اللي تأسست بأوروبا قبل فرنسا وألمانيا بالسنة 397، يعني قبل ما أنزل أول فلوج بهواية. ما صارت لي فرصة أنه أتعرف على أي شخص هنغاري، بس يقال أنه لحد 2007 13 هنغاري حصل على جائزة نوبل. هذا الشيء بالنسبة لي يعطيني لمسة صغيرة على ثقافة مجتمعهم. وبغض النظر عن هاي المعلومات والأرقام والتاريخ، حتى إذا الواحد يمشي بهاي المدينة بدون ما يعرف أي معلومة عنها، يقدر يمتص جمالها وسحرها بطريقته. أكو شيء يسرح بشوارعها لا يوصف، خاصة أنه وصلنا بغروب الشمس. بودابست من المدن اللي عجبني، ومن المستحيل أنه ما أرجع أزورها يوم من الأيام، لأن بعدني ما تعمقت بيها بالطريقة اللي أنا أريدها. كل مدينة بيها طبقات مختلفة من الجاذبية، وكل ما تتعمقون بيها كل ما تضيعون بيها. وما أجمل الضياع من يكون بجمال وحرية، وما أجمل لؤي من يبدي يتفلسف عليكم. راح نقضيها كلها افلام، ما عندي فلوج اسوي له اديت، ما عندي شيء اسوي. اكو طبعا واي فاي بالطياره بنص الجو، بس صار لها اتفرج افلام، فراح اتفرج افلام لان كيفي. اقدم لكم المقبلات. ثانك يو، باي باي. ما اجمل الخطوط الاماراتيه من تقول لك وصلنا لدبي. المطار فارغ بقد ما قلبي يفرغ من انهي الفلوج. وش جديد تعاي وين رايحه؟ تشغل التي مالتي، تشغل جنطتي. السرعه على التاكسيات والعمى محترقه. شاغر دبي. جاي اتفرج على الفلوج مال هبه نزل على قناتها، لازم تروحون تسوون سبسكرايب. انا كلش فرحان بس رايح البيت. هاواريو. هذا العنوان فوق وانطلقوا. سبسكرايباتكم. هاي اسم القناة، وهم راح احط لكم اياها جوا حتى تستمتعون.
ما احزن هاي اللقطة، التاكسي يروح، وصلت. بس تدرون شنو؟ نهاية كل مغامرة تعني بداية مغامرة جديدة. تراقبوا بلوج باكر. هذا الفلوج راح ينتهي هسه.